طبعا ما أعرف يعني أنا مبتدئة في هذا التطبيق، تقريبا هذا التطبيق، بس ما أدري كيف يعني أشيل هذا الأسود، فإنه ممكن أسوي كذا بس بيطلع الفيد يعني كذا لازم تقلبوا هذا، فما أدري كيف يعني كيف تسوونه، فوالله ما أدري كيف يعني تسوون يعني تخرجون هذا وهذا تشيلونه وتحطون بس هذا الفيديو اللي انتم تصورونه ليش ما يبليز يعني سووا شرح كيف تكون هذا يعني مثلا انت يعني تعرفي يعني كنت يوم شفت الفيديو اللي يوم كان باللون الأصفر، أنا حاولت إني ألعب يعني أسوي يوم كان باللون الأصفر بس شوفي يعني الفيديو مو كامل، راح أكمل إن شاء الله، بس إنه الفيديو مو كامل لأن يعني ما قدرت أكمل وهذا اللي بقصه لأني كنت أتواصل معاه، فإذا ما حابة يعني بترسل كذا فسوي شرح بليز يعني هذا خوذي كيف سوي شرح إنه كيف هذا الخوذ الأسود، أنا ما أدري أنا أعرف يعني بس إني أعرف إنه هذا كذا يعني سوي كذا وكذا وكذا، بس ما أدري كيف الخوذة يعني ما أدري كيف الخوذة كذا أسود بس ما أدري كيف الخوذة، بليز سوي شرح، بس سويت الشرح راح أرد عليك وراح أدعمك إن شاء الله.